على بالي اللي دخل الفيديو شاف Bethesda، Arkane Studio، ونهضر بالاخص اللي تبعوني في الشهور هذو التوالا، قال ما تمسخرش، ما تقولناش jeu ثاني كيعيي كيما Prey. نقولكم لا لا، Dishonored عفسه غير، malgré que هدرت عليه غير بالشر على Dishonored الان. اذا شفتوا la série تاع Dishonored 2 اللي درتها في la chaîne، mais Dishonored 2 واحد شوية بدل لي رايي، parce que كيما قلت لكم اي jeu ال caractère تاعك ديفلوبيه بال skills وتابغريديه وكاع يجيك خشين ويغيظك كي تكمل ال jeu. Donc yo what is going on ladies and gentlemen، معكم محمد امين، تيقو تعيطوا لي Machine Gamer في jeu جديد اللي هو Dishonored Death of the Outsider. نحكي لكم شوية l'histoire parce que رحت حوست وقعيتينا باش au moins كيف تفهموا معايا ونفهم انايا. اللي حنلعبوا بها هي ميغان فوكس، ميغان فوستر اللي في Dishonored 2 اذا شفتوا، اللي هي اللي كانت مع انتر سيركلوف، بنادم اللي اخترع الروبوات ومخترع خشين وقعيتينا، عاونتنا باش درنا coup d'état وعاودنا رجعنا العرش تاعنا. Donc هذه المرة ماناش حنلعبوا بها باسم ميغان فوكس، حنلعبوا بها باسمها القديم اللي حتى واحد ما قالته له، واللي هي بيلي لورك، اللي سمعت باللي كانت مع المجموعة ال Assassins اللي قتلوا مرت الشخصية الرئيسية تاع Dishonored 2 والان، ويمات الشخصية الرئيسية اللي كابوب تلعب فيها في Dishonored. هذا واحد شوية شغل اللي هكا compliqué عفسه. Donc في هذه الاخر رانا في الوقت ايميلي اللي كانت حتى تربع على العرش normalement، وراهي راح تعاود ترجع للمعلم تاعها القديم تاع ال Assassins باش يتعاونوا contre the Outsider كما سموه، الخارج الاخير Outlast، the Outsider الداخل اللي حنتعاونوا contre هذا الداخل اللي تعرفوه هو اللي بسبتو عندنا زعما ذيك les pouvoirs وكاع، parce que يماركيها لك في يدك زعما ديك تلعب ب les pouvoirs. اذا شفت Dishonored 2 كابوب تخير اما تلعب les pouvoirs ولا ما تلعبش les pouvoirs، سما تاكسبتي الهدية تاعو ولا لا. العفسة العيانه ان في ذي اللي حنلعبوا بها ما عندهاش الماركة تاع هذا البنادم، parce que رانا حندابزولو باينة سما ما عندهاش. Mais قال لك بلي كابوب نروحو نحوسو نتعمقوا في القدم تاع المدينة هذه ونجبدوا واحد الاثار، هذوك الاثار هما اللي حيعاونونا باش يوليو عندنا les pouvoirs ونقضوا على ال Outsider هذا اللي هو سبب الفوضى في البلاد والتمسخير وكاع. صايرة كيما جاكي شان، اللي يتفرج جاكي شان الميكي يعرف زعما كيما les pouvoirs. بلا ما نطول عليكم، كاين ال PayPal تاعي واللي بغى يتبرع تحت في ال description. Merci بزاف اللي حيتفرجوا الفيديو هذا. Donc نبداو direct بلا ما نطول عليكم. Okay كالعادة دائما نوريكم options فاش راني نلعب. carte graphique تاعي اللي تمشي او في ultra في 5 راني ديزاكتيفيها، خلينا ما نسحقهاش. نبدا campaign direct، ما كاينش continue. اي هذه ما شفتهاش، Dishonored 2 بزاف عليا، نعاود نرجع. Okay new game direct، empty slot، custom، شي custom، لا لا دير medium. يا بسم الله، راني متحمس واحد شوية. One last fight، مازال combat وحده كيما قال. ايوا قال لك انت تبحث على معلمك القديم دود اللي ما شفتوش عندك 15 سنة. ايه قال لك راهي بلاصة تاع دبزاك، شايف club، Fight Club. المهم تعرفوا الفيلم، قال لك فما كون يستعملوا السحر الاسود و les bone charms والتمسخ، تعرفوا ال bone charms، قال لك بالك تصيبوا فمها كابابي يكون فمها. My name is Billy Lurk, though there aren't many people who remember. For years, I stayed hidden, captain of a ship called the Dreadful Whale. I was a smuggler, fence, and maybe traitor, depending on who you ask. Our names are always overshadowed by the words whispered after them. If you hide from the world long enough, eventually nobody remembers you. Then you're alone, living with your choices. But I could never forget the man who pulled me up from nothing. Dowd, the Knife of Dunwall, a name called out by the desperate or the dying. The assassin who ended one empress and saved another. Shame burns inside you for a long time. When I betrayed Dowd, he let me live. I left Dunwall, and my own name behind. For years, I wondered if I was worth forgiving. For years, I laughed at myself for even wanting a killer's forgiveness. Sometimes mercy cuts deeper than any knife. Now I know that forgiving is something you do for yourself as much as for the people who hurt you. I know Daud is in Karnaca, and I'm going to find him. Deep talk. Every night for تعرفي weeks, تهدري. the same terrifying dream. A street fight. My arm dead and lying in the gutter. My eye gouged out by a Grand Guard sword. But when I wake up, they still hurt for hours. Gives me the creeps. This always brought me a little comfort. You stole this for me, didn't you, Deirdre? Now it's all I have left of you. Another relic from the old days. Still holds an edge, at least. That boxing club in the Al Barka Baths is my last lead. Daud has to be there. Oui, كيما قلت لكم دقيقة جماعة نحي Google Chrome باش ما يصرا حتى problème. Donc جماعة نعاود وليت كيما قلت لكم شو شرحت لكم هاي تحوس على ذا ال assassin هذا اللي parce que هي كانت ايه ذو les contrats شغل اللي زعما تاع يعطوك دراهم ويعطوك boon chance وشغل كما قلت لكم انا نحوسو على هذا parce que هذا الجراد شغل اللي كي كانت خلاص شغل اللي طاحت بيها وتمسخرو شما ايه contract نبداو contract direct. Burn the white. مازال. Burglary, spying, picking pockets. Daud taught me more than just killing. It can keep me afloat. For now. كما قلت لكم هذا شغل اللي داود هو اللي رفدها كي طاحت بيها. سما علمها شعب صوالح خشان وقايتينا ومن بعد قال لك شغل اللي تاع كي خدعات وكاع خلاها تعيش وشغل اللي الرحمة من ذاك تكون شغل اللي حادة على السيف. تخيل زعما واحد دور عليه ومن بعد يغلبك كي تجي حيقتلك يسمح لك. تغيظك شغل اللي maximum تاع الصبر زعما انايا فرشه كاع هكايا تاع خلاني نعيش. المهم هذا شي كان قصدها. نحوسو على هذا السيد ونسيت بزاف شي كانوا يهضروا. I've been searching for months. I know you're here, Daud. Oui. Somewhere. تخلت على اسمها شيخ واحد ما سمع به. This station hasn't been used for years. Hiding the dreadful whale wasn't easy, but it's safe so far. راحوا فما يسم. صح دود. بانت لي على بالك جيت راح نصوتي فوق ذاك الاخر بقيت اصبر نموت. صوتيت في الماء. طلعي منا. جدك. شي ما كان tutorial ni والو، قال لك لعب Dishonored ولا راك. ايوا. المهم بلا ما اشرح لكم نسيت. Press F. صح. ايه شغل قال لك تكليكي ال F بيك تسمع زعما الفيران شام يهضروا بيناتهم وكشي كوبا يحلبوك زعما des informations تمسخيرو كاع. منين ذاك شغل تاع تكون مكريبتي ولا cryptic هذه الهضره، mais منين ذاك شايف تفهم دوك الفيران وكاع. What can you tell me today, my little gutter friends? منا وين منا؟ ايه وشني نقول لك انا؟ بدك تحسبوني نفهم الهضره تاع الفيران ولا ما فهمت والو انا. المهم هيا روح بسم الله. بدي direct go to هاو ديرونا direct. روح. هضرت هضرة شابة والله، لا هضرت هضرة شابة ونسيت. Mais المهم كاع شي قلتوكم هذاك هو. طيب غايضتها مسكينة، déjà قال لك عينها راحت ويدها مكان وكل ما تنوض تبدا تسطر عليها بزاف. واذا شفتو ذاك القلب، هذاك القلب والله ما فهمت، شغل كل ما يموت عليهم واحد عزيز ذاك القلب شغل زعما يدلهم وتمسخيرو. Parce que اذا شفتو كورفو زعما القلب تاع مرتو فيها الروح تاع مرتو، وهذه فيها الروح وقيله تاع مرا عزيزة عليها. The old Al Barka Baths shouldn't be far. ايه حقا هذه، حقا ماتت لها صاحبتها، قتل هذاك الدوق هذاك. Oui عطاك. Non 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 non، قلب قلب قفالي قلب، هم خاسرين. ايوا على souris السيد قلبتها، درت ال tab في بلاصة la souris خاسرة. سير. ايوا ايه حق اصبر. اها tell me something، tell me. اصبر، هذه عندي اللي قبل من فيزي بيها ما تخلاش. ماشي تخافوش فينا، ما تخافوش، راني نسي. تخلاص عندي ثلاثة، God damn it. تبا هذوما les pouvoirs اللي عندي. Okay مش عارف كاين كيش عفسه هنايا، mais كاين ندوروها stealth. C'est bon c'est bon، على بالي بلي c'est شي اش كليكيت. صح ايها لين. اوه دوك الهوايش راهم هنا. Kiss ها اش عجباتك الكحلوجة؟ انا هذه هي، هذه كانت. اوه تطونيجة هذه. قال لك ما تروحش بلا مساعدة، لازم تروح مع جماعة، sinon تعطي لجدك. بزاف. ايه هذه بصح ندخل بال whale. Oui كثير. ما دخلتش بال whale انايا، باش دخلت بال majuscule. مشي جدك ذو الفيران كنشوفو Dishonored 2. بزاف. ايه على بالي. ايه صح tutorial هذه. تكليكي entrer صح، ويدير لك في ذي بلاصه tutorial. يا اصبر زيد قفله. ماشي هذه. ما ماتش. كملتها في باطل هذا. تبا. اوه pistol. شا عندك؟ عندك message mission. زادوها لي. No to fire. Okay عنده والو ذا العيشة. صح. Mais العفسة شغل لي الانتيك في ال jeu تاع Dishonored انه environnement وحده، شغل لك شايف كي تشوف هذو les images تعرف بلي Dishonored. I've heard a few things about the Eyeless. Some of it strange. None of it good. ايه شاكي تقولي لي حسن نعاود نولي، قالك سمعت صوالح على Eyeless من ذاك غريبين وكاين من كان ايه صح. لازم تبقاو patients معايا يا جماعة، parce que لازم نكسبلوري في ذا ال jeu. ايه bon charme كيف ما عنديش ذاك القلب، كيفاش نتجبدو؟ هاديها دوريا ذاك القلب كيفاش نتجبدو؟ يو كاين ال loot. من هناك نجبد ذاك القلب الشيخ. هذاك الكلب والله ما شفتو. قالك bone charm mais قريبة، mais normalement القلب باش نعرف بلي كاين bone charm normalement. ايوا neutral territory nice، واحد ما يهدر معاه. السلام عليكم، واش راكم؟ راكم مليحة؟ لاباس؟ Detection isn't the end. Even after you are spotted by enemies, various options are available to you. Kill the enemies. صح، ما يقول لك يخرج فيك enemy عندك ربعة les choix. اقتلوا، اصرعوا، اهرب، ولا استعمل les pouvoirs. هذه هي. تقول لي ذو ما نعرفهمش. تقول لي هذا ال pack لازم تلعب، تكون لاعب Dishonored 2 ودير لك الصوالح. تقول لي تاع بالك on sait jamais واحد يلعب ال jeu direct. ما هذه التحفيفة اللاعينة. اوه عجبني ال tatouage تاعك. يوف. شنو نكره النساء اللي يتكيفوا. No, it's blocked. God damn it. It's Oh, locked. the Arnold. That area's Arnold ماشي ارلوند. But I can let you in for, say, 100 coin. اوه راهم يبرزوا هنايا. هذه natural place. Outsider's eyes. Daud. They're making him fight. I have to get him out of there. اوه ال outsider هنا. ايه dude، ما تمسخرش dude، كنسلكك. عادي ما تمسخرش. كيفاش نعرف بلي كاين bone charm؟ دقيقة جماعة، والله ما عرفت. ما عنديش ذاك القلب قدامت. كيف نعرف بلي bone charm كاينة هنا؟ السلام عليكم. bone charm ما تحقوش وحدة هنايا؟ تبان لي بلي كاينة هنايا. دقيقة dude، دوك نجي نسلكك، نفروها وساع. ايوا شوية دراهم. Pick up for luck. ماشي هذه هي. اكشي بلي ماشي هذه bone charm. لا لا bone charm ماشي هاك. تبان تخيل نعطيها متاقة على بالك. ممكن ني حديدية ني والو ني boxer هذاك وجايبها النقشي. Door is blocked. God damn it. شي الفايدة مال. با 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 مخدوم يا. This place really ما blows نقدرش my نسرقو. coin. نبت I knifed bigger blighters than him when I was a Bottle Street runner. السرقو. The black magic brute. That's the best they could come up with. ما يخلينيش ندخل وقيلا سي. What do you want? This area's not for clients. قول لي بلي لازم نعطيك باش نطيق ندخل فما. لا لا قول لي قول. You get in there. Up your agility right off and حشا swing عنده a هذا. hard left jab. Works like a charm. وقيلا نعطيهم جماعة. إيه باغي نعطيهم parce que راهم كاين صوالح شابين عندهم. ولكن دخلها منا. اصبر شو راح نقول له اسمح لي. Parce que كنت راح نعطيه. اسمح لي يا خو. كنت حنعطيه. Mais صد دخله. بارك الله فيك. Bone charm هنا official. هذا الاشعار ما يدير لي والو dude. If you want to fight him, you got to wait your turn. هو قبل ندبز له صح. اصبر نطفيها هذه. هضري معاه. No انا جيت نسلكك dude، ما عقلتنيش. ميغان فوكس انايا ما عقلتنيش. تبان شندير؟ ايه على بالي يقول لي شندير يوم. Close وقع. ايوه هاك حتى واحد ما يسمعنا. لا انتي. No. Let me rest. No. How did it turn out? I've got four little ones and I wanted to make something to soothe their حي. شدرت. ما تمسخرش، انا كنت راح نطقطق له السلسلة بكا ما تجاهل فيا. تمسخير. نعاودو ليه؟ نعاودو ليه من السموكين بومبات. Outsider's eyes. Daud. هذه هي وقع. Do not Making him touch. fight. I have to get him out of there. You don't look so tough. الله ما بغاش تمشي. Look at you, trapped like a hound in the pits. لازم مفتاح ثاني. Throw your bone charm. تبان شو ما تقدرش تسرق ال problème. كاين على الضرب. ولا هذا نعطاه اصبر تشوف ال secret area. بصح problème que هذا راهو يشوف وهذاك راهو يشوف وهذا وهذا يتشوف في هذا وهذاك راهو يشوف من لهيه. وهذه ال loot ما روتيتش parce que نحاوها لي. كاين ما درت والو. وكاين ال F5، كاين ال F5. Oui نسيت بلي كاين F5. نحي عطاوني عفسه للزهر، mais ما كان حتى زهر. اوه ذي والله مش تسع. It's unnatural. Trust me. You باقي هذيك اللي تما okay non هذيك تحبس شغل l'électricité عرفتها ولا فخا. Door is locked. اوه فيك ندي منها nice. You pseudo-spiritualists ال logique تاع les jeux شي. we've known. Maybe we should leave them. شوف. Wish I gathered them at dawn. When else? They're no good Cinq. otherwise. What's it taste like? You've had worse things in your mouth. It tastes like shit. The black magic brute. That's the best they could come ما up with. فهمتش انا على damage خفيف اش ندير دركا؟ Inside out. ما يتان الباب هذا ما بغى يدبزلنا. It's a cheap parlor trick. Any ايه bone charm, bone charm, bone charm. species Tinker Bell. Rat Bone charm تحت ال ring بعد. and coward's bones. حفزت فوقها هذيك. Problème. Get in there. Up your agility right off and swing a hard left jab. Works مش like a تروح charm. تحوس نخدم على روحك خير. The coven smashed. قاعد تتبهلل مع النساء هنايا. ثوب لي في وجهي سي هذه قال لك ناكيها ولا نقتلها. اسكت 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 ان شاء الله واحد ما يتحلب لي. اصبر حي. اصبر اصبر ندوها اصبر. اسكت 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 اسكت. Let me help you. يا راكم باغيين تدبسوني. هاشي هاشي. I can't stand the likes of you. ايه ما طوليش bone charm ماشي كاع هي. خلينا نعطيو ديك اللي راهي قدام التاقة ماني خايف يشوفوني. Bone charm الفوق بصح كيفاش تطلع الفوق؟ تابا ذا الباب مبلع. It's locked. That area's private. Get it? But I can let you in for, say, 100 coin. والله تسخرش نعطي لك مكاش كاع مشكل. I told her she was. قلبي نعطيه لك فتحي لنا غير الباب. That's what the tea leaves said. كيف تفتحوا الباب؟ Not my fault. والله لا حتفتح لنا الباب وحدها والله ما كنت عارف. ما كنتش تفتح الباب. اصبر. اياك. Is this a joke? You couldn't buy a drowned rat with this. هذاك شي عندي لا غالب. Is this a joke? You couldn't buy a drowned rat. هاد تمسخرش دوك ندبر انا 100 coin. 50 ايوا راهي عندي 100. ما يقبلوش الصداقة هذا هاك 100. Hey, open the door. با با با. Stay out of sight in there. If you're spotted, we never met. Got it? And I can twirl around. والله عطيتي لك 100 coin يا الحنونة والله غير بيعت عليك. If I'm always making the liquor, Hostile territory. you ever think about Sauvegarder, sauvegarder. بصح كيفاش حتى طبطبتي فتحوا الباب. Nice. راهي كاينة مليار. هذه العفسة الشابة في ال jeu كاينة مليار عفسة في.